السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معاكم جيمر اكس. اتمنى قودة مقطع تنزل زر اللايك والاشتراك. اتمنى منكم طلب بسيط، توصلون هذا الفيديو 50 لايك. ودي اطول عليك وخلوكم مع مقطع. القصص اللي شفتها في حياتي دمجت ما بينها وبين لعبة ليمبو بشكل غامض. ضد قصة انسايد واحدة من اعقد القصص اللي شفتها في حياتي دمجت ما بينها وبين لعبة ليمبو بشكل غامض، لدرجة ان تقريبا محدش لاحظ اي تشابه بين اللعبتين. ناس قليلة جدا عرفت ان لعبة ليمبو بتعتبر بريكول لقصة انسايد، وانسايد احداثها قبل ليمبو. قصة انسايد بتدور بعد عشرات سنين من حرب نووية حصلت قتلت معظم البشر على كوكب الارض، واثرت ذهنيا على الفاضل عايش. ومجموعة من العلماء عاوزين يخطفوا اي حد عايش عشان يخلوه تحت طاعتهم. هتتوجه للمصنع اللي هم فيه بهدف غير واضح، وهتصادف طريق خنازير ميتة. والفكره ان الخنازير الميتة دي ماتت بسبب تجارب عملوها عليهم العلماء اللي في المصنع ده، وده بيرجع لان الخنازير بتلقط نفس الامراض اللي بيلقطها البشر في نفس الظروف. لما هتخش المصنع هتكتشف حاجات كتير، وهو انك هتلاقي بعض من الاسر بيعملوا تجارب معينه في تركيز واستيعاب الناس، ويراقبوا حركاتهم واستقرارهم الدماغي بهدف انهم يشيلوا المرض ده ويرجعوا الحياه مره تانية على كوكب الارض. في بعض الحالات كان التحكم فيها بخوذه اتصنعت عشان كمان يهيئوا الناس دي في التعايش الطبيعي للانسان، وانت تستخدم الخوذه دي في مرات عديده عشان تحل كذا لغز. وهتشوفوا اثناء رحلتك لاستكشاف المصنع دي ميه طايره. طيب ايه لازمه الميه دي وعملوها ازاي؟ الانفجار النووي اللي حصل اثر على كل الكائنات الحيه مش البشر بس، والميه دي اتطورت بدمج الاكسجين والهيدروجين وحاجات تانية عشان تتحدى الجاذبيه، وعشان كمان ياخدوا اي طائر مشتت دماغيا ويحاولوا يعالجوه، ويحطوا كمان بعض من الناس عشان يخلوا درجه حراره اجسامهم تنخفض، وبالتالي الطاقه اللي اجسامهم بيحتاجها هتكون اقل. ولما انت هتشوف الميه دي هتكون لسه تحت التجربه. وفي لعبه ليمبو كانوا اتقنوا استخدامها خلاص. اثناء استكشافك للمصنع هتلاقي بنات بيقدروا يتنفسوا تحت الميه. البنات دي كان معمول لهم تجارب، والتجارب دي فشلت، وبعديها قدروا يتحرروا منهم. وهتقابل هناك البنات اللي كانت بتحاول تقتلك، والبنات اللي ساعدتك عشان تتنفس تحت الميه. وعاوز اوضح حاجه، يعني اللي انت قابلتهم في الميه دول ما كانش بنت واحده، وعددهم كان كتير. البعض منهم كان طيب والبعض التاني كان شرير. تعالوا نكمل احداث اللعبه. بعد ما جات لك القدره في التنفس تحت الميه قدرت توصل لجسم دهني فيه كذا بني ادم، وهيقدروا يدخلوك جوه الجسم ده عشان تبوظ كل حاجه موجوده في المصنع. بشكل عام كده انت دمرت حاجات كتير في هجومك على العلماء اللي كانوا هناك، وهينتهي بيك المطاف بالاختناق والموت. ولكن في معلومه 95% من الناس اللي بيتفرجوا على الفيديو ده ما يعرفوهاش، وهو ان لعبه انسايد ليها نهايتين مش نهايه واحده. وقبل ما اتكلم عن النهايه الثانيه هفسر النهايه الاولى الاول. من وجهه نظري لما قدرت اتخطى كل الغاز والتجارب اللي عديت عليها، ده بيدل على ان المتحكم الرئيسي للبنات هو كان الجسم ده، وهو كمان اللي وصلك ليه عشان يعرف يتحرر من المكان اللي كان فيه. اما بقى بالنسبه للنهايه الثانيه هتكون ماشي في وسط زرع، وهتلاقي حاجه زي الابو كده او مكان سري. لما هتخش فيه هتلاقي كائن غريب، وهتلاقيه لابس خوذه من نفس النوع اللي انت كنت بتلبسها عشان تتحكم في بعض من الناس اللي كانت في المصنع. ولما هتقفل الخوذه دي انت هتموت. وده بيدل على حاجه واحده بس، ان الكائن اللي انت شفته ده هو المتحكم الاساسي بيك، وان الطفل ده ما كانش الا عباره عن جسم متحرك بدون عقل. وده منطقي نوعا ما لقدرك في انك تعرف تفاصيل المصنع بالشكل ده وتتخطى الغاز كتير اكبر من عقله وسن. وبس والله اللي هنا وصلنا نهاية الفيديو. اتمنى عجبتكم القصة، واتمنى قودة المقطع. تنسوا زر اللايك والاشتراك، واشوفكم بالمقطع الجاي. Why you always in the mood? Fuck around like you're brand new.